صباح الفل. الرجاله دايما بيسالوا ازاي ازود طاقتي وايه اللي يحافظ على عضلاتي وقوتي وازاي احافظ على خصوبتي وصحتي في العلاقه الزوجيه وازاي اتجنب تساقط الشعر والتعب المزمن. الاجابات كلها مش في منشطات ولا في كبسوله سحريه ولا في بودره. السر الحقيقي موجود في الفيتامينز والمعادن بتاعتنا. النهارده هنجاوب على اهم اسئله الرجاله ونوضح ايه الفيتامينات اللي مش هينفع نستغنى عنها وازاي تقدر تعوضها مع الاكل الطبيعي او المكملات. ما تنساش تعمل متابعه وفولو وسبسكرايب للقناه. اولا الفيتامينات الاساسيه للرجاله، اهم فيتامين هو فيتامين د. ده مهم جدا عشان يقوي العظام والعضلات بتاعتنا، بيرفع التستوستيرون وده هرمون الذكوره، يحسن المناعه. نقصه منتشر بسبب قله الشمس، بسبب التعب، ضعف عضلات، مشاكل في الخصوبه. طب موجود فين؟ موجود في الشمس، موجود في السلمون، في البيض، في الحليب المدعم. السؤال الشائع بقى هنا، هل ان انت محتاج لفيتامين د لو التحليل بتاعك عندك اصلا نقص فيتامين د ولازم نرجع لطبيب مختص؟ طيب تاني فيتامين بي 12، دوره بيزود الطاقه وبيحافظ على الاعصاب وبيمنع الانيميا، ونقصه بيعمل تنميل في الاطراف وفي الاعصاب والكلام ده كله. طب موجود فين؟ موجود في الاسماك ومنتجات الالبان واللحوم. طيب هل انا بحس بارهاق؟ ده ممكن يبقى بسبب نقص الفيتامين بي 12. طبعا ده بنقص الفيتامين بي 12، او ممكن يبقى حضرتك اصلا مقلل اللحوم. الوحش بقى نقص فيتامين سي. فيتامين سي ده مهم جدا، بيقوي المناعه، بيحافظ على البشره، بيحمي القلب. نقصه بيؤدي مشاكل في اللثه والاسنان، ضعف التئام الجروح. طب هو موجود فين؟ ممكن نحصل عليه من البرتقال والفلفل الالوان والكيوي. السؤال بقى الشائع، هل فيتامين ده بيمنعني من البرد؟ لا طبعا، هو بيقوي المناعه ولكن بيحميني شويه من ان يحصل لي برد. نيجي هنا بقى لدور الوحش. فيتامين ايه دوره مضاد اكسده قوي جدا، بيحافظ على صحه الجلد والبشره وبيحمي الخصوبه وبيساعد على تكوين الحيوانات المنويه. طب مصادره موجود طبعا في المكسرات، موجود في البذور وفي الزيوت النباتيه. طب هل فيتامين ايه مهم للقدره الجنسيه؟ مش بشكل مباشر، لكنه بيحافظ على صحه الحيوانات المنويه والدوره الدمويه بالنسبه لنا. نيجي بقى لدور مهم جدا اللي هو البي 6 والبي 9 اللي هو حمض الفوليك. دوره بيكون الدم، تحسين المزاج، تقليل التوتر. ومهم قوي ان انا اخد معاه البي 12، مهمين مع بعض عشان يمنعوا الانيميا. طب موجود فين؟ موجود في الموز وفي البطاطا والبطاطس والسبانخ والبقوليات. نيجي للوحش بقى، الفيتامين ايه وفيتامين كاف دول مهمين جدا لان هم بيقووا النظر والمناعه وبيمنع تجلط الدم وصحه العظام. طب موجود فين؟ موجود في الخضار الورقي، اي ورقيات خضراء، والكبده والبروكلي، ده مهم قوي. نيجي للجزء الثاني وهو مهم جدا وهي المعادن. خلصنا من الفيتامينات، نيجي للمعادن المهمه للرجاله. اول معدن ومهم جدا وكلنا بنهتم بيه هو الزنك. الزنك دوره حيوي جدا بالنسبه للرجال، بطل الخصوبه ومهم جدا لصحه التستوستيرون. نقصه بيعمل ضعف في المناعه طبعا وتساقط في الشعر وضعف في الخصوبه. موجود فين؟ موجود في اللحوم الحمراء، موجود في المحار، موجود في البذور. نيجي للمعدن الثاني وهو المغنيسيوم. المغنيسيوم مهم جدا لانه بيقلل التوتر وبيحسن النوم وبيساعد العضلات على الجوده. مهم، موجود في ايه؟ موجود في المكسرات وفي الخضار وفي الورقيات. الثالث معدن معانا وهو الحديد، مهم لتكوين طبعا الدم ونقل الاكسجين، وده بيبقى نادر جدا يكون ناقص عند الرجاله، بيبقى دايما ناقص عند الستات بسبب طبعا البريود وكده. نيجي للمعدن الرابع وهو السيلينيوم. السيلينيوم مضاد اكسده قوي جدا ومهم برضه للخصوبه، موجود في الجوز البرازيلي والسمك. نيجي لاهم جزء في الحلقه النهارده هو الجزء الثالث، الاسئله الشائعه بتاعتنا. اول سؤال جالي، هل لازم اخد مالتي فيتامين لو اكلك متنوع ومتوازن؟ لا مش شرط خالص، لكن لو يومك مليان ضغط وستريس ومش بتاكل خضار كويس ولا فاكهه كويس، لا مهم جدا ان انا اخد مالتي فيتامين. طب السؤال الثاني، هل المكملات بتخلي الجسم يعتمد عليها؟ لا خالص، لا بس لازم اخد بجرعات صح وتحت اشراف طبيب. تمام. طيب السؤال الثالث، هل الفيتامينات بتاثر على الشعر والدقن؟ ايوه طبعا، خصوصا فيتامين د وفيتامين بي 12 والزنك. طيب هل في فيتامينات معينه بتزود التستوستيرون؟ طبعا، الزنك والمغنيسيوم وفيتامين د ليهم علاقه مهمه جدا بمستوى هرمون التستوستيرون في جسمك. السؤال اللي بعده، هل في خطوره من زياده الفيتامينات؟ ايوه طبعا، وخصوصا الفيتامينات بتاعه الاي والدي والاي والكي اللي هي الفيتامينات الذائبه في الدهون. الزياده منها ممكن يضر الكبد والعظام بتاعتنا جامد جدا. نيجي بقى للجزء المهم وهو المالتي فيتامين بالنسبه لنا، بالنسبه للرجال. اهميته بيساعدك طبعا لو اكل مش متوازن او لو بتتمرن كتير ومش بتعوض ده. امتى اخده؟ في فترات ضغط او سفر او قله نوم او ان انا اصلا مش مظبط تغذيتي. امتى ما تاخدوش؟ لو تحاليلك طبيعيه واكلك متوازن ومن غير استشاره طبيب، لو انا تمام وما عنديش اي مشاكل. ايه اهم نقطه؟ مش بديل عن الاكل. المالتي فيتامين مش بديل عن الاكل، هو مجرد سبلمنت، فمهم جدا ان انا اخده. طيب انا كشخص عادي خالص اخد ايه المالتي فيتامين بتاعي؟ لو انا رحت الصيدليه هتلاقي فيه منتجات كتير جدا جدا زي اللي احنا شايفينها دي. اخد ايه وما اخدش ايه؟ الطبيعي ان انا اتابع مع دكتور او اشوف ايه اللي ناقصني.
طيب لو انا عايز اخد مالتي فيتامين، انا بصراحه انا في حاجات كتير باخدها. يعني انا مثلا عن نفسي انا بحب يا اما اخد ويل مان او اخد ليميتلس مان، دول الاثنين دول ممتازين جدا جدا. معظم معظم المعادن والفيتامينز اللي انا عايزها هتلاقوها موجوده فيه. ده لو انت حابب حاجه لوحدها، بس انا بفضل ان انا اخد كل حاجه لوحدها، يبقى تركيزها اعلى وافضل. فعندك شركه ناو شركه ممتازه جدا، عندك شركه ليميتلس ممتازه، عندك شركه ويلمان دي ممتازه جدا، والشركه دي ممتازه. في اكتر من شركه، ولكن زي ما قلت لحضرتك انا اشوف ايه اللي ناقصني وابدا اخده، ولازم يكون عن طريق استشاره يا اما طبيب يا اما مختص، وانا تحت امرك اقدر اساعدك في كل ده. ما تنساش تعمل متابعه وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد. الرجاله محتاجين يفهموا ان الصحه مش بس في الجيم.